ici les nombres décimaux. بيان سور لي نومبر ديسيمو الاعداد العشريه راه شفناهم في العربيه مي حنا هادي سي لا بارتي فرونسي. دابا غادي نهضروا على لي نومبر ديسيمو اون فرونسي. الوغ ان نومبر ديسيمال بو افوار بليزيور اكريتور يعني غتكون عنده كتابات متعدده. مثلا عندنا هنايا هاد لو نومبر ديسيمال اللي هو 0.6 كيفاش كنديروا نتحصلوا عليه؟ عندنا 3 على 5 تساوي 6 على 10. بيان سور ضربنا هنا في زوج وضربنا هنا في زوج. 3 fois 2 ça fait 6, 5 fois 2 ça fait 10, donc 6 sur 10. Alors fois 10, ici on a multiplié par 10, on a 6 fois 10 ça fait 60 et 10 fois 10 ça fait 100. Alors 6 sur 10 est égal 0,6. تقدروا تخرجوها إلا بغيتو. هذه العملية تقدروا تخرجوها. 6 قسمة 10 وغادي تخرج لكم هنا 6 قسمة 10 تساوي 0. ومن بعد on va ajouter un 0. ومن بعد الا زدنا هنا صفر بيان سور حنا شفنا بلي خصنا نحطوا لا فيرغول. دونك 60 ديفيزي بار 6 ايغال 6 وهنا غادي يبقى لنا الباقي صفر. اذا 0.6 هذا هو النومبر دي هذا شكون نابيل ان نومبر ديسيمال هو العدد العشري. الوغ هاد الجهه الاولى مثلا هنايا 32.75 هاد الجهه الاولى كنسميوها لا بارتي اونتيير يعني هذا الجزء الصحيح و 75 هي لا بارتي ديسيمال يعني هي الجزء العشري. Ça y est, une fraction décimale peut être écrite sous forme de nombres décimaux. Par exemple, ici, هاد الشيء نتاع التفكيك راه حنا شفناه في الرياضيات عربيه. اذا بلا ما نزيد نكمل دونك انا غادي نصيفط لكم ليماج نتاع باش تخرجوا هنايا سميتو باش تخرجوا الكالكول ريفليشي. هذا ملتيبليي بار 100 راه كتعرفوها ديجا. ومن بعد غادي نصور لكم هاد لاباج باش غادي تخدموها كامله ان شاء الله. عدد عشري الى عدد كسري. الوغ باستعمال نضربو. اذا الا كان عندنا رقم واحد بعد الفاصله كنضربو في 10. كنضرب في 10. كان عندي مثلا رقمين بعد الفاصله كنضرب في 100. في 100 اذا هنا غادي تعطيني 3 وهذه غادي تعطيني 12. الا كانت عندي مثلا 3 ارقام بعد الفاصله 3 ارقام بعد الفاصله غادي نضرب في 100 غادي تعطيني تساوي 6. صافي هذه مبدئيا. الوغ الا عرفت انا بانه باش نتخلص من نتخلص من هذيك الفاصله غادي نضرب في 10. انا ما نقدرش هما عاطيني غير 3 سميتو 3.0.3 وانا نقدر غير نخلط ونضرب في 10 لا. الوغ الا كانت عندي مثلا 0.3 نضرب في 10 خاصني حتى عاوتاني نقسم على 10 لانني في هذه الحاله بحال راني ضربت في واحد لان 10 على 10 كامله هي تساوي 1. كنعرفوا بان اي عدد الا قسمناه على نفس العدد غادي يعطينا 1. اذا انا هنا درت هذه غادي ما غادي نغير والو. غير شنو غادي ندير؟ غادي هاد العشرة اللي فيه غادي نزيدها مع بعضياتها والقسمه غادي تولي قسمه 10 لتحت. اذا انا غادي تولي لي 0.3 في 10 باش نتخلص من الفاصله غادي تبقى لي 3 على 10. وهكذا اكون قد حولت العدد العشري الى عدد كسري. ونفس الشيء غادي نديرها انايا بالنسبه ل 0.25 باش نحولها الى عدد كسري. دي مات عندنا لي نومبر ديسيمو. Alors pour comparer deux nombres décimaux c'est-à-dire مقارنة عددين عشريين. Alors comparer c'est-à-dire نشوفوا الأصغر والأكبر ولا انكادغي يعني انكادغي مثلا ندير واحد العدد عشري كيف ما كان 0.6 مثلا. انكادغي يعني نشوفوا عدد أصغر منه وعدد أكبر منه. مثلا غنديرو 0.5 وهنا غنديرو 0.7 مثلا يعني هذا سي ان اكزامبل. دونك pour encadrer un nombre décimal بليتو الوغ دابور خاصنا نعرفوا هنايا هذا سميتو بلي بالعدد ديسيمال عندنا العدد كما كنقولوا لا بارتي اونتيير يعني هي الجهه الصحيحه الجزء الصحيح. وكاين الجزء العشري مثلا 57 بليتو 57.334 يعني 57 c'est la partie entière ou 334 c'est la partie décimale. Alors ici on a la partie. Alors pour encadrer un verbe plutôt un nombre décimal on peut utiliser deux nombres entiers. يعني مثلا عندنا واحد العدد عشري ها هو مثلا هنا 6.325 6.325 pour encadrer نقدو نانكادريوها ما بين جوج اعداد
صحيحين طبيعي، يعني دو زونتيي ناتوريل، يعني ما فيهمش لا فيرغول، ماشي عددين عشريين وإنما عددين صحيحين. دو زونتيي ناتوريل. Alors, on peut aussi encadrer en utilisant plutôt encadré par 2 décimaux à 1 dixième. يعني يكون عندنا رقم واحد بعد الفاصلة. Et on peut encadrer à 1 سنتيام، يعني يكون عندنا هنايا الأعشار، يعني نونكادريو بالأعشار، نونكادريو بعدد صحيح، نونكادريو بالأعشار، أو لا أونكادري افيك لي سنتيام. لي سنتيام هما أجزاء المئة، أو لا أونكادري افيك لي مليام اللي هما أجزاء الألف. صايي مثلا عندنا لو نومبر 6,325. Alors, pour utiliser deux nombres naturels, entiers naturels, on a 6 et 7. Alors, 6, il est inférieur à 6,325 et 7 est supérieur à 6,325. Ici, on a les à 1 dixième, c'est-à-dire باستعمال الأعشار. عندنا هنايا 6,3. Regardez ici, on a 3 ici et 4 ici. Donc, 4, c'est plus que 3. Ici, on a les centièmes. Ici, on a, regardez, أجزاء المئة عندنا هنا 2 وعندنا هنا 3. لاحظوا مزيان، عندنا 2 دونك 2 هنا 3. هنايا أجزاء الألف عندنا هنايا 5. إذا أصغر من 5 كاين 4 وأكبر من 5 كاين 6. Clair? Donc, lorsque vous terminez, vous faites ça des exercices. Alors, غادي نصور لكم أنا من بعد le calcul réfléchi ou l'exercice 1 et toute cette page. Ça y est?